ابتهال ابو سعد مشات، ما بقاتش مغربية ولا جزائريه. تفرجوا معايا. ابتهال ابو السعد، هاد المراة الجزائرية اللي تخدم في مايكروسوفت وعندها poste شباب وتخلص دراهم كبار، فخر كبير لينا هادي. تبع وش دارت في وسط المؤتمر اللي كان دايرو مايكروسوفت. ناضت وقلبت كاع الحالة وقالت له لهذاك المدير: نتايا يدك راهي ملطخه بالدماء تاع الاطفال اللي راهم يموتوا. علاش؟ parce que قالت له هذا الذكاء الاصطناعي حنا كنا نديروه، وكي كنا نطوروه كنا دايرين في بالنا رانا نديرو حاجة مليحة الانسانيه، انت راك تستعملو مع الجيش الاسرائيلي باش يقتلوا الناس. parce que هذه التقنيات تاع الذكاء الاصطناعي راهم يستعملوه بزاف الجيش الاسرائيلي في العمليات تاعهم والتكنولوجيات تاعهم والسلاح. وزادت هضرت مع كاع اللي كانوا حاضرين تما، قالت لهم انتوما كامل مسؤولين، parce que على بالكم الشيء اللي راه يصرى وما راكوش تهضروا، ضاربين النح. وبعد الشيء اللي دارتو غلقوا لها كاع les comptes تاعها في les réseaux sociaux، ومازال ما بانتش للان. للان ما بان عليها والو، لا les comptes تاعها في les réseaux، ما على بالهم وين.